السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتكلموا على سكون لابيل لي زوموفون. ألوغ شنو هما لي زوموفون؟ لي زوموفون هما دي مو، يعني كلمات اللي عندهم نفس النطق، كيتنطقوا بحال بحال، ولكن بطبيعة الحال في ليكريتور في الكتابة مختلفين، وحتى في المعنى مختلفين. إذا إلا كانوا مثلا جوج كلمات كيتنطقوا بحال بحال، خصنا نعرفوا إن هي الكلمة المقصودة، يعني على حسب لو كونتكست د لافراز، أو لا حنا إلا كنا باغيين نكتبو كنكونو عارفين بالضبط مثلا شمن كلمة واخا هي عندها نفس النطق مع كلمة أخرى. نبداو المثال الأول بحال أ الأولى كتكتب أ عادية، الثانية كتكتب أس، والثالثة كتكتب أكسون كراف. غادي نشوفو كل وحدة شنو المعنى ديالها. هاديك الأولى بحال إلا فواياجي إيير، إذن هو لوكسيليان أو بيان لو فيرب أفوار أو بريزون ملي كيكون في إل هو، ولا تقدر تكون في إل وتقدر تكون حتى في أون. إلا فواياجي إيير، ولا إلا فواياجي إيير، ولا أون فواياجي إيير. إذا ملي كيكون الأمر كيتعلق بأفوار، سواء كان أوكسيليار بحال هنا ولا كان فيرب، المهم أفوار كنكتبو أ بلا أكسون بلا إس بلا حتى شي حاجة. ولكن هادشي غير في هاد لي تخوا برونون، في إل و إل و أون. جيتو يا إلا أونا، يعني غير في إلا و إلا أونا. بالنسبة ل اس حتى هو لو فيرب افوار ولا لوكسيلير افوار، ولكن في tu as attendu longtemps، يعني تسنيتي بزاف، تسنيتي كثيرا. tu as اس، هذيك اس هي افوار في بالضبط. بالنسبة ل A avec accent grave هي لا بريبوزيسيون، كتسمى لا بريبوزيسيون. بحال كنقول جو في à la maison، بحال كنقول par exemple je suis à l'aéroport. المثال اللي عطينا هنا l'avion atterrit à l'aéroport، يعني الطائرة تحط في المطار. لأن avec accent grave المعنى ديالها العربية كتقدر تعني في، كتقدر تعني إلى، كتقدر شي مرات تعني حتى مع، بحال مثلا جو بارل à mon ami. المهم هذه كلها بريبوزيسيون كيكون عندها أكسون غراف. إذن باختصار أ العادية هي إتر ولا أفوار. بالنسبة لأ العادية هي أفوار في إل ولا إل ولا أون. أس حتى هي أفوار في تي بالضبط. و أ أفيك أكسون غراف هي لا بريبوزيسيون أ. لا بريبوزيسيون أ اللي قلنا عندها معاني مختلفة، ولكن في كلهم كتسمى بريبوزيسيون. شوفوا مثال ثاني. الوغ هذا أ كيتسماو دي زوموفون. داك فون كتعني شي حاجة سمعية، بمعنى إلا نطقناهم كنسمعو نفس النطق أ. إذن الواحد منين يبغي يكتب شي حاجة فيها أ يتذكر إلا هو عنده أ ديال أفوار في إل ولا إل ولا أون غادي يدير أ عادية. إلا عنده أ يعني النطق ديال أ حتى هو أفوار ولكن في تي خصو يدير فيها أس. إلا عنده أ يعني بريبوزيسيون هنا غادي يدير أ أكسون غراف. عاود هنا عندنا اي ديال او اس تي، و اي ديال او تي، و اي ديال او اس. إلي أو سينما، هذاك اي الأولى ديال او اس تي هي عاود إتر، بحال كيما قلنا قبيلة أفوار، هنا إتر. ألوغ هي إتر في إل، وتقدر تكون في إل، وتقدر تكون في أون. إلي أو سينما، إلي أو سينما، أوني أو سينما. إذن إلا كان إتر هو كنكتبو او اس تي، كتنطق اي. إلي لا إلي ولا أوني، سواء كان فيرب ولا أوكسيليار حتى هو. بالنسبة ل اس tu es satisfait de son travail، حتى هو إتر، هذاك اس كتنطق اي، حتى هو إتر ولكن في tu، غير في tu بالضبط tu es. بالنسبة ديك ديال او تي حتى هي كتنطق اي، هذيك هي كتسمى بالفرنسي كونجونكسيون، اون كونجونكسيون دو كورديناسيون. بالعربية كتعني و، داك حرف العطف و. بحال نقولو هنا علي et son frère sont des jumeaux، يعني علي هو والأخ ديالو هما توأم أو توأمان، يعني توام.
علي اي سون فخيغ. اذا باختصار اي ديال او اس تي هو اتر ديال اي لو ان لو اون. او اس حتى هو اتر ديال تو بالضبط. و او تي هو ديال لا كونجونكسيون دو كورديناسيون، يعني بالعربيه كنقول هو حرف العطف هو، ولكن هما كيتنطقو بحال بحال اي. اذا حتى هنا الا بغا الواحد يكتب، الا كان محتاج اتر في إل ولا إل ولا أون غادي يدير أو إس تي. إلا كان محتاج إتر في تي غادي يدير أو إس. إلا مكانش محتاج إتر، محتاج لا كونجونكسيون اللي المعنى ديالها هو اللي حرف العطف غادي يدير أو تي. نتمنى تكونوا استفدتوا شويه معنا. متبخلوش علينا بواحد جيم ان كومونتير، يرجى الاشتراك في القناة مع تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.